شكرا. هذيك مسيرة ليلى. أنا جاي. يا زهير أنا حكمتك زهير، حكمتك زهير. كيفاش خسارة عليك؟ حكمتك من البعيد، حكمتك خويا زهير. اروح اروح، عايز نهضر معاك، اروح. شوف، سؤال وجواب، زهير خفيف بصح ها. لا لا. واسمها المنطقة هذه؟ منطقة هذه الجزيرة. جزيرة، واسمها الجزيرة؟ ها؟ واسمها؟ جزيرة بحيرة. ليلى. ليلى. صح، عجبتك؟ عجبتني إيه. نروحوا لها؟ نروحوا ليها. في من نروحوا بصح؟ ها؟ في من؟ بالبابور. بصح قال لك هو شوف ال mauvais temps، شوف كيفاش راهي الحالة، راهي حرام. هو البارح قال لك واحد ثلاثة قلبت بيهم ثماتين. ثلاثة آه، صح. ولادهم. صح. واخذوا فين راحوا لهيكات، بقاو 3 ايام هما لهيكات. ما قدروش يولوا parce que راهم فوقوا. آه، فوق. إيه. حكمتها كامل عم عيسى، فيلميتها منيك دوك جيت هنايا. كل خلي ولا وهذيك زوميتها نروحوا bien. لمدريد، نروحوا لمدريد. وهذيك زوميتها مليح. مدريد هذيك هي، هذيك وراها مدريد إيه. ما تخلي والو، هذه فلوكه هنايا، حنا فيلمينا مع هذه هنا صورنا حكمنا معاها. هضرتك هتخرج، قول له هضرتك هتخرج. ها؟ عم عيسى اصبر نكمل الفيديو هذا، من ديروا لي فوتو ها. لا، الفيديو حكمنا. خلاص الفيديو نحكم. حكم يعوم. شوف خير من عينك يا. تشوف شنو انت يرحم بابا من هيك حاولوا. جزيرة ليلى. هذاك جامع. كاين تما دار عمي عيسى spécial. بالي. دار spécial، كاين دار spécial اللي يحصل لي بات تماتي كان السيد. هاي فلوكه تاع السكاته، شوفيها، ها رايحة عندها الطنبور يفرح. اول بلد. اكبر لي السوق اللي كنروح ندور هذا عجبني بزاف هذا. قال لك انا راح اخذ بلاد يروح. ليها بالعوم. وعمر يبعد اكثر من هكذا بزاف، واش بيك عمر مهبول في العمر. قالك. عمر اللي معانا. إيه. مهبول في العمر، كيف يبعد اكثر من هذه.